استمرار بالبث. وصال يا هلا 82. رانيا حمود، علاج القحة بدك تشوفي سبب. أول شيء نعرف سبب القحة شو سببها. هلا سعال الجاف هو سعال تحسسي غالبا نتيجة تحسس من شيء، من غبار المنزل، غبار طلع الأشجار، حشائش. ممكن سعال جاف كمان يكون بسبب ارتجاع مريئي، سواء بسبب ارتخاء نهاية المري، سواء حموضة المعدة بترجع لفوق للحنجرة وقصب بسبب السعال. بهالحالة بدك علاج ارتجاع المريء، مضادات الحموضة والوجبات القليلة والمتعددة، وتخفي قهوة، تدخين، شاي. لما تنامي عم مخدة عالي. السعال التحسسي إذا حسنتي تعرفي السبب، يعني ممكن تعملي علاج إزالة حساسية. يعني إذا ما في، ممكن تاخدي، إذا حساسية من شيء، تاخدي مضاد الحساسية، مضاد الهستامين، لوراتيدين كلاريتين. ولازم تاخدي كورس كورتيزون. ممكن تحسس من البرد، من الغبار، كورس كورتيزون لمدة أسبوعين. طبعا لازم يكتب لك يا طبيب. هذا زين سعال جاف. ممكن يكون سعال مترافق للإنفلونزا أو للرشح، بسبب سعال بسبب إصابة الفيروس، أو بسبب السوائل الأنفية بتنزل للبلعوم تسبب سعال، خاصة إذا إنفلونزا أو رشح، أو إذا في حساسية أنف كمان، سوائل الأنف تنزل تسبب لك سعالة. هاي بدها علاج الأنف علاج مضاد الهستامين وبخاخ فيه كورتيزون. إذن وطبعا إذا علاجه سبب الإنفلونزا، يعني تاخذي مهدئ للسعال تدريجيا، بيروح تدريجيا. يعني بعد إنفلونزا رشح أسبوعين بيطول، ممكن تاخذي بس مهدئ للسعال من ديكستروميثورفان أو النص